15 دولار على des plateformes، اما على امازون باش تلقاها في 80 دولار. علاش؟ Je sais pas. Bizarre. باهي، donc شعندنا يا اخي؟ فما ال F1 Manager 2022. Donc شفنا dernièrement خرج ال F1 normal، توا ال F1 version manager، اللي هي انت تبدا manager وتاع ليكيبات à part انك تلعب. انت مش تسوق؟ اي، فيها هكاك تكون plus ou moins كال coach وتبدا مع les équipes وتركح في هذوك. انا c'est un jeu هذا عمري في حياتي ما فت 5 minutes فيه. على خاطر صعيب برشا، صعيب، ما نجمتوش. Tout ce qui est سياقه وكل. لا، السياقه هذه نتاع الفورمولا الاخرين نسوق. انت حتى في السياقه normale ça va pas. اي نعرف، باهي جبتها. ياسر رجعت. OK. Donc ال F1 باش تهبط 30 اوت على ال PC، PS4، 5، Xbox 1 و Series X، Series S. باهي، اي شنو اخر عندنا؟ Donc باش نحكيو زاد على jeu اللي هو de base مش انيم، هو de base manga، عملوا منه انيم، اللي هو JoJo's Bizarre Adventure، اللي هي All Star Battle R. Donc jeu هذايا هي موجودة منها مانجا، وموجودة منها من عام 1987 كمانجا حتى 2004، ومن بعد عملوا version نتاع الانيم، وبرشا عباد يحبوا، برشا عباد يتابعوا فيه. هو de base c'est un jeu de super-héros، supernaturel plutôt، des personnages supernaturels، ويلعبوا معناها ك boxe وحرب وفست هكاكا، فهمت؟ Donc le jeu باش يكون style Street Fight وفست. باش يكون multiplateforme ولا باش يخرج على؟ لا، multiplateforme لا، bon، على ال PC كهو. PC كهو. اي، موجود كان على ال PC le 1 سبتمبر. Le 1 سبتمبر، باهي. اما سومو مزيان برشا زاد. قداش؟ 95 دولار. 95 دولار. C'est bizarre، ياسر غاليين ولاو les jeux. En fait غاليين بالنسبة لينا، مش بالنسبة ليهم. تي حتى ليهم يقول لك 90 دولار c'est cher. Un jeu pour 90 dollars, c'est pas donné. هي en fait style arcade شوية. سوم God of War، سوم معناتها. انت اسمعني، obsessed ب God of War dernièrement، donc. Parce que c'est un jeu اللي قاعد سوم GTA 6 اللي عندها تو من 2014، اللي قاعدين يحضروا فيها، تو ما خرجت. ايوا، انا السنة وقالوا 2023، 2024، مازالت مش sûr. ان شاء الله. ربي احينا بخير باش نوصل. Oui، donc شنو عندنا؟ فما The Last of Us Part 1، اللي هي remake نتاع The Last of Us، باش تهبط على ال PS 5 le 2 سبتمبر. برشا عباد يحبوها jeu هذايا، اللي هي jeu فيها storytelling مزيان برشا وفيها adventure. وفيها يعني باش يقويوا، باش يحسنوا شوية في ال graphisme. في ال graphisme وكل شيء، parce que باش تكون adaptable على ال PS 5، donc مستنيو qualité مزيانه برشا، حاجة extraordinaire. ان شاء الله. قداش سومها؟ سومها 70 دولار. 70 دولار زاد، معناتها remake وغالي زاد. اي. باهي باهي باهي. غالي، هاني قلت لك ديما غالي بالنسبة لنا، مش بالنسبة لنا. باهي، très bien، très très bien. شنو اخر عندنا؟ Donc فما ديزني باش تهبط jeu جديد اللي هو شكون باش تخبط؟ ديزني باش تهبط jeu جديد اسمه Dreamlight Valley. Donc كيما عودتنا ديزني ب les jeux نتاعها pour les enfants، حتى les adultes، حتى نحب نلعب jeu. Donc jeu باش تكون free، موجودة على ال PS. C'est adulte. اه d'accord، vas-y. كلاشيت باهي ليس على ال PC، PS 4، PS 5، Xbox 1 و Series S، Series X، وحتى على ال Switch. Donc jeu هذا jeu d'aventure، هي plus ou moins pour les enfants، فيها des missions مع ميكي وميني وشو اسمهم les princesses الكل، تلقاهم تاع اريال وهذوك الكل. Bon، انا حد اريال وجدد ما نعرفهمش. Donc les Disney الكل تلقاو les personnages نتاعهم غاديك، تنجموا تلعبوا des missions مع les personnages هذوما، genre فما تنجم طيب، تنجم تخش في aventure، وفيها برشا des niveaux كيما نقولوا احنا. اما الحاجة الباهيه اللي jeu هذايا free to play، معناها باش تكون هي اخر 2000، plutôt اول 2023 باش تكون version كاملة free للناس الكل. اما الحاجة باهيه فيها انك ما عندكش حق تشري معناها des items ولا تشري des missions ولا حتى شيء. Donc هذايا jeu free to play 100%، donc les enfants لازم ما فيهاش achat جمله. جمله، لازمك تلعب باش تطلع في ال niveau، باش par exemple كي تبدا تعب، ال personnage نتاعك يتعب من ال mission هذيك، لازمك تخليه وقت يرتاح باش تنجم تكمل ال mission الاخرى. ما عندكش حق تشري énergie، ما عندكش حق تبيع حاجه، كل شيء free to play. هذاك علاش قلت لك spécialement للصغار. فهمت، c'est très bien، donc c'est un très bon jeu. عاود فكر الناس اللي تسمع اللي. Donc باش يهبط le 6 سبتمبر على ال PC، PS 4، PS 5، Xbox 1 و Series. يعني حتى على ال PlayStation 5 gratuit jeu، و PlayStation 4 زاد. حتى على ال Switch. اه c'est très bien. En fait هاني قلت لك fin 2023، plutôt début 2023، fin 2022 باش تكون ال version كاملة free على les plateformes الكل. باهي باهي، très bien. Donc وشنو اخر عندنا؟ اخر حاجة اللي هي ال NBA 2K23، الناس كنت سنة فيها باش تلعب basket، العباد اللي مغرومه بال basket باش تلقاها موجودة le 9 سبتمبر. Le 9 سبتمبر تكون حاضره. وسومها؟ ما نعرفش. ما نعرفش، ما لقيتش سوما. وباش تخرج على كل شيء bien sûr. bien sûr. normalement. اي، موجود على PC، PS4، PS5، Xbox One، Series S، Series X و Switch. OK، merci beaucoup شيماء. ميرسي انيس. عايشك، à la semaine prochaine ان شاء الله باش تعطينا اكثر nouveautés موجودين في ال monde du gaming. احنا la playlist de l'été 2022 l'originale تلقاوها كان في Pandora Summer Box. زاد ساعات نعملوا طلع على ال électro rétro، ساعة ساعة نعملوا طلع على des titres كانوا في القمه كيما Waves ال Mr Probz remixed by Robin Schulz.